وراقبك فيا بتسافري كنقطة ضيقة هربانة بتتلفت وتتسحب على الجدران أملها تبان وتتعامد ولو مرة على ثغرة تقدم خطوة تحتلك وتستوطن علامة الحسن. شريط الذكرى يتحرك يجيب الماضي قدامي وأشوف في الكتب براءة الطفلة بتتمتم يا دوب حرفين وماسكة في إيدها لعبتها بطول بيتها تنعكش كل تركيب وتجري بسرعة الدارة ترد بعيد تهل علينا تتجلى وتتحلى وتفتح نظرة الغلة تهد إيديها وتبعتك بحرف الطول طيور العشق تلمحها فتتجمع في صحن الدار في صحن الدار أميل راسي وأتخيل بمشهد ليل يكون داخلي حنان أدبك مع أدبي في ضمة رأس موسيقى الروح بتعزفها وألحانها تهمس همس وأنا ودي بنتمايل وتتبدل مطارحنا تنام إيدي على خصرك ينام شعرك على كتفي براح الدنيا ما يسعنا ولا يهمل جدار الحب ولحظة صمت ولحظة صمت بتفكر منابع عشقنا المجنون أكون مجنون لو حقبل ساعتها العقل تطول النظرة في عيوننا برعشة فوق شفايفنا تديه بينا مسافة البعد يا دوب لسه هنتلامس تقوم بسرعة فرحانة تمد ايديك وبلهفة تجيب النور يعود الحلم يتدارى ويتمدد في طرف الشارع وبالشارع قوم يا حنان علي نوح دي نوح وبعدين بقى وبعدين الكسوف ده علي شفت عملتك ايه وبعدين بقى يعني انا بتكسف على فكره تحيه للمنصه الكريمه في العالي الفلساني الجميلة مايا خالد طبعا ومايا صالونا وكل الحضور. طيب انا هقول حاجة يعني نطلع من الرومانسية شوية كفاية اللي هو ايه؟ هقول حاجة اسمها الضربة القاسية جدا تمام؟ الضربة القاسية جدا والكسرة الظلمة جدا اخدت الدرس منها وطلعت قوية جدا وحق الجهل فعلا وحق الجهل فعلا دلوقتي بس قادره ارفع صوتي واقولها للعالم واللي فيه وبجد ومش مكبره وبجد ومش مكبره حقي لو خيط في ابره من عينك راح اجيبها حقي لو خيط في ابره من عينك راح اجيبها انا حقي سيف موتي انا حقي سيف وماضي زي الفجر اللي لاح حاكم عادل وقاضي من ليل القهر صاح لو كل الكون قصادي لو كل الكون قصادي بحي على الفلاح بيكون مبسوط وراضي بيكون مبسوط وراضي وكل عزمه جدا الطعنه بتبقى عادي والدنيا بتبقى احسن الفين شكرا وشكرا ألفين شكرا وشكرا للي طعنك يا قلبي واللي اتعمد يصيبك بالضربة الصعبة جدا